راح يسار، راح هرب. okay والله كرهت شيء. خش. يلا bye. شباب راح نلعب search and destroy مع خوي حسام، ولازم اننا نكون لسنا toxic، لازم تكون محترم، لان خلاص يا اخي تدخل search and destroy تنسب، راح نعدل ال community، صح ولا لا حسام؟ راح. يلا let's go. مو لازم نفوز، اهم شيء. ايوه اهم حاجة نعدل المجتمع. السلام عليكم. مندريتا. السلام عليكم. عليكم السلام. كيف الحال؟ الحمد لله يا رسم بالله، اصبر شوي. خذ راحتك. والاول. ها؟ وا وا ثاني lag بعد. هلا. لا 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 لا، في lag من ال server ولا من عندي؟ لا لا امزح، ما في lag. اعذروني عشتنا عيال والله. خذ راحتك يا قلبي، خذ راحتك. شوف لازم تستخدم الاسلوب التعاطف مع الناس، وذا حن تحول لام shotgun ويلا. فين هذا؟ لا امزح امزح. كفو كفو، ما قصرتم يا شباب، جبنا خطير يا اخوي والله، ما قصرتم. كذا كذا. ايش الزبنه هذه يا افريقيا؟ العبوا العبوا. يا حقيقي ولا بندرتها مستوى بندرتها. يا اخي والله ضيعت ال loadout ال shotgun عندي، اخ بس كان مضبط واحد مرة رهيب. اول ها؟ اول game يحتسب. حتى حسام يقول لك. ايوه الله عليك. هذه شباب يا شباب ارجوكم، اذا اللي مركب قطعه يشيلها يعني. يا ابوي انت لا لا اللي مركب الا هذه واضحة، شوف واضحة واضحة. تسقح لها والله واضحة انها خنزير. شوف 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 كذا تنطلق وتفعل هذه كذا وتيجي هنا وتحول ال sniper، ايوه وتجي تخش على ذا. والله كذا شباب عادي عادي مو كذا، هذا يا اخي جابوه ما في مشكلة. لا لا هاك هاك هاك، ما نعصب، لا لا تعصب لا تعصب. والله quick scope يا اخي، والله مو هاك. سمعته ترى هنا. oh my God الله. قول لهم قول لهم مستوى مستوى. اقول لهم والله خفف الجو. انت ايش اللي تنصح؟ يا شباب يعني والله اخر واحد nice aim. ارجع. nice aim يا تيس، nice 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 aim يا تيس. طلقتين ضيعت تيس. بنفسي يا شباب بدون قطعة يا شباب please. ما في عشان ما جيت تحط في بطنك دحين يا ابو الديد. اي لا تسب ديدي. وينكم خلينا نلحق. ابلع. الحالي. عفا بندر الاخير ما قصرت ما في مستوى والله. اول game ما يحسب. ليه الاخير؟ الشكه هذا والله. طلعنا مقطع. يا اخي انت دقيقة الحين ولا؟ والله اللي يعجبك. يا والله. خلاص ما لفت. يا شباب يا اخي عيب عليكم، مشهور ما تفوزوني. طلعنا بالمقطع. المفروض تفوزون المشهور. والله كنت مفنش. لا ما تنفع عليك، ما تنفع. نرسل لك يا شباب نفوز، ايش رايك؟ اقول ما تنفع في كود. ما انفع في كود مرة. الله كريم. لا لا قصدي لا لا توكل انت بطاط ولا ما. لا لا هذا المحترمين، اول دكان جلبنا عليه محترم. والله هذا صراحة شباب ال team هذا 8 من 10. لو هذاك اللي قال لي بس جاي ولا كان اعطيتهم 10. فيلا ال game اللي بعده. احنا جاي نجيب محترف معنا على الاقل ننصح احنا فايزين. مشكلة منهم معنا المحترف محمد. السلام هنا. وي! طلعني حسام، طلعنا طلعنا حسام، طلعنا طلعنا. 0 من 10. بدينا. حتى ما دخلنا ال game. ربي شاورما. يا شباب، ايه الا شاورما، ارجوك شاورما، لا تسب شاورما، معليش. بندريتا، بندريتا، اقسم بالله بندريتا. يا ولد استخدم كود بندر بطاط مجانا، الحق. الو يا عمري يا بندر، يا عمري يا بندر، بندر بطاطا على حسابي. والله. بندر بطاطا على حسابي. خلاص خلاص يلا. والله وحشتنا يا شيخ. تعال تعال جدة اديك شاورما، شاورما على حسابي. يا ولد ما عاد اسمع ال game حتى. شباب خلونا نركز. طيب ابشر ابشر يا بندر، يا بندريتا، انا اسوي لك اي شيء، ابشر. والله حبيبي، والله وجودك يكفي يا بندر تكفى تكفى، مش نازل فيديو، مش نازل اليوتيوب. اي يلا يلا يا شباب، game game. يلا قدام قدام قدام. والله من جد. اقسم بالله يا عمي كل يوم. من قتل بندريتا؟ اي قتل المشهور، المشهور من قتل المشهور؟ من قتل بندريتا؟ من قتل؟ من قتل؟ من قتل بندريتا؟ غير على بندر، اقسم بالله. والله ما بندريتا. بندريتا بالله فوزنا، يرحم جدك. والله. تبغون فوزكم؟ خلاص خلاص، خلوا ال game يا شباب، ال game لهم يا شباب، عشان يا ولد. منور والله. نور نورك، نور نور، الله يخليكم. والله يا شباب ترون انا انحرج بسرعة بالله يعني. بندريتا تكفى. والله من جد، اقسم بالله من جد بندر. تكفى. وراي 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 يا شباب، وراي وراي. عندي بس طلب بسيط. ابشر والله ابشر. تكفى قول، تكفى تقول timber، تكفى. timber timber. تكفى قول هاشم، تكفى. لان قريت اسمك تكسمبر، مدري ايش. تكفى قول هاشم، تكفى قول هاشم. هاشم. تكفى الله، يلا. نجي نشوف اسامينا في اليوتيوب ها. يا ابشر والله ابشر. سبونج بوب. سبونج بوب سكوير بان، سبونج بوب. سبونج بوب، الله. على صوت. يلا شوف الدرعمة، والله والله جليد. كفو يا بندر. ما شاء الله، والله مرة. كفو يا بندر. ما عليكم ما عليكم، عندي شباب اكريكم. مستوى مستوى شباب. معانا بندر. هذا قطعة واضحة. والله نبغى نسمع صوت بندر. الله. لا لا مو قطعة بندر، قطعة صوت يا بندر، مو هنا. احس تنزل group. خوش لعبه. شوف شوف كم kill. واحد. شوف كم kill. ثاني. يا عيني يا عيني. ترى ما اسمعك. والله ما قصرتم يا شباب، ما قصرتم. 6-0. و يعني مع ال team احنا كان قوي بزيادة، يعني القسمة كان قوي مرة. ولا انتم ما قصرتم والله. و GG. السلام عليكم. اللي ضدنا، اللي ضدنا فوزناكم عشان بندريتا. الله يحفظك. لا لا لا، خلوا يا شباب، مو toxic، لا تخليكم toxic. هذا ال team اقيمه 10 من 10. يعني خسرنا round. ورانا خسرنا round. من بدايتها ظلم. ليش بندريتا صدق هذا بس. من بدايتها يعني على طول خسران. تحت ليو. والله لا لا، مو بصوت بندريتا. لا لا، هو ليو. الا انا بندريتا. يلا بندريتا الكذب يفوزنا. ال round الجاي، ال round الجاي يا شباب. ليش تقلد بندريتا؟ ايش سالفتها؟ انا احب بندريتا لانه انسان محترم، وانا اشوف انه يستاهل كل المشتركين. الله يقلع ايش. فعشان كذا انا احب بندر جدا جدا. ما ادري محترم بس رائع الصراحة بندريتا. محترم الا محترم، ايش تسبوا؟ ترى اعرفه انا بندر. بندريتا وجوده يخليني انا اذبح. الله يخليك. وجود بندريتا في فريقك يرفع معنوياتي. الله يخليك والله. حبيبي والله بندريتا. هذا هو التقليد كيف الاصلي. شوف بس الاصلي كيف. طيب دحين انت اسمك ارمسترونج، يعني اليد القوية، ولا ارمسترونج شخصية في انمي؟ ارمسترونج اللي يصيب Fullmetal Alchemist. اي والله اني احبك المعضل ذاك. يا شباب. يا شباب يا شباب، امنعونا من ال spoilers. okay خلاص. ما شفتها. هو يموت في النهاية بس خلاص. طيب ايش رايك؟ ايش رايك؟ لا لا، ما هو بندر، هذا واحد من بطحه. البطحه. في مشكلة ايش يعني البطحه؟ مشكلة البطحه. ايش يعني؟ طيب مو سوق يعني الناس تترزق فيه البطحه. اقول اخر لا اقول لا تسولف امه معضل، اجي ابكسك بديدي ذا. لا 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 بندريتا ما امزح والله معك. ترى بندريتا من 13 سنة انا ما قد سمعت. لا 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 والله معلش اسف والله. انا حبيت الرجال. الطور هذا يخليني toxic شوية يعني. ارفع علومك، لا تسب قدام بندريتا يا اسطورتي. بندريتا الكذب. اول kill. شوف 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 النقزه، هذا سرعة الاستجابة. شوف شوف. oh my God. الله الله. hack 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 hack. بس تسمعنا. hack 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 hack. الحمد لله ما نلعب hardcore لكم. ايش قصدك؟ ما عليك ما عليك، هذول حيت. هذا خويك ذا ترى سلبي. ها ترى انت تجيب طاقة سلبية لل game. لا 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 لا. اثبت انك بندريتا الصدقي. والله ما عندي اي اثبات. ايش اسوي؟ توقع تبغى الاثبات الحقيقي؟ ايوه يا اخي شوفني انا اخر واحد في ال game. يعني بندريتا تعرف العب. بندريتا شفت له game يفوز. اطلب اثبات يا ابن الحلال. ببجي، وانا ما عمري صرت top 25. الله يخليك، الله تحرج بندريتا كذا. بندريتا انا صوتي مرتفع. انت والله صوتك حتى لو في فوق السماء استمتع. في دين، في دين يا اخي. والله عشوائي نفس بندريتا. يوتيوبر عندك 70 مليون مشترك. ايش؟ 05. ايش قاعد تقول؟ يلقم mute رجال. لا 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 بندريتا دامي انا وياك ميتين. انا وش اسوي؟ اي جهاز بالبيت، اي تابلت، اي iPhone القاه على طول ادخل يوتيوب بندريتا X subscribe. والله انك في القلب. لا لا صبره، اتصدم اتصدم اتصدم. كذب خلاص. والله عجزت ايم من صوته. اي شفق انه درع يا شباب، شفق انه درع. مش لا بندريتا والصراحة ما نقدر نلعب، لازم نعوض عن يعني كم واحد. لا ايوه يا والله تنمر يا اخي، ايش ذا التنمر؟ انت ترى خلاص انا ذابح 8. الاول على الفريق، اعتبر ان 4 منهم البندريتا. يا لبى يا لبى، الله انك ما بوي والله. لاعب عندكم احباط. لا هذا يوسف يسارك مروان. اي والله احباط. قول احباط. ولا انا احسن منه، انا ما قد لعبت. الله يكرمك. ايه قول ما يعرف يلعب، بس يقول ابو سليم افضل لاعب عندكم احباط. تحت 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 تحتك يا بيلس، تحتك يا بيلس. يا مجنون يا مجنون. شوف تبغون نلعب زي الناس، لعبنا زي الناس، لكن الواحد يصبر. الواحد يصبر جلد لك 5. هذا حنكات هذا الكلام يا شباب. والله ما تقصرون. يا الله لا تسأل اسئلة محرجه يا اخي، لا تسأل اسئلة محرجه. يعني اريدك هذه اسئلة خاصة. احلف احلف. ايوه والله العلي العظيم. ايوه ايوه. بس حركات ترى بس. لا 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 دريتا سمعتوني؟ لا تروني قطع. دريتا كم مليون بس؟ كم ايش؟ امحب كم مليون بس تدخل؟ كم مليون بالسنة تدخل؟ والله يا ولد لو مليون، يا ولد لو ادخل ملايين كان جلست مع وجهك في ذا ال game. بابا ابي ارمسترونج كلكم يا ارمسترونج. ما لعبت معنا والله، والله ما قصرت يا ارم. يا شباب يا شباب، عادي عادي انزلكم في المقطع حقي ولا لا؟ شوف شوف اذا انت الصدق انزل. والله يلا اذا انا الصدق انزل. ايه يلا خلاص تشوفوني ان شاء الله بعد ايام. بدخل يوتيوب بدخل يوتيوب بدخل يوتيوب. والله مو لا تشغلون. يا ليل لا تحلف لا تحلف يا اخي، والله العلي العظيم انه انا خلاص. ترى الواحد نرفع. تنمرتم، تنمرون علي. يا ولد تيك توك والعياذ بالله. يا ولد فوز عشان ينزلك في اليوتيوب. والله لو انا وش ما ذبحتهم. يا والله انك اسطورة، انت تستطيع، نحن معك. انت موني انت اقموني. لا والله على يدي نفسه يا ولد. شوف ايوه هيا بلعه. طيب يقدر يسوون اكثر من ID ال hashtag. لا بالله من جد، بالله من جد، لا ما ادري بهذه. هذه من كيس. اسمع الصوت دقيقة خلينا نطابق الصوت. انا صديقك، انا دافعت عنك. صح خوي انت، معلش احسبه ارم زق. امزح. انا كنت GG يا شباب، GG والله ما قصرتم، والله الكل ما قصرتم، وكلكم على العين والراس، وان كان قصرنا معاكم فشوف انتم تستاهلون اكثر. بندر، وان كان بندر بندر القم friend request يا قلبي، القم friend request. الله يحبكم يا جماعة. ماجد اللي ايوه لا طربان. الله، المفروض نشتري تذاكر عشان نسمع هذا الصوت الحلو. حبيبي الله يسلمك. على 15 ال ticket. على 15 فين؟ على 15 تنباع فين؟ والله ولا تحويل؟ تنباع في البقالة، تنباع في البقالة. بندر بندرتة مستوى يا اخي. لا احنا سوا يا اخي، ما تقول لي كذا. صح نسيت، معليش. تبغى استخدم جتسو التركيز؟ استخدمه ترى. ها استخدم يلا. شغل بسم الله. عندي في المقبرة مليانين. okay حلو، شلت واحد. والله عليك يا بندر، ولا شنو المستوى. ايوه عندك يا بندريتا، عندك يا سيد بوي، انت عندك. شوفك اللي جيت كيف بس شوف. لا يطفي بيه. ما عليك. كفو والله يا شباب. يما نبلع يلا يلا. ما قصرت يا اخي، خلاص ما قصرنا ولا نبلع. انا قلت ايش؟ قلت ما قصرت يا اخي، ما قلت اي شيء. ايش قلت؟ الواحد يقول تحفزهم يسبونك. حسبي الله ونعم الوكيل. شوف حقي الكود، حقي الكود مرة تحتك، يعني تعطيهم لعيبة مدري بيسبونك، ترى ما في واحد هم داخلين يسبون، هم داخلين. اذا فزت عليه، اذا فزت عليه دحين انا اوريهم ذا، اقول له مستوى. لا راسي لا. مستوى اوري مستوى. ابد ما عندك ترى لين الحين ما اشتغل الشيء حقك. والله انا باقي ما تعشيت كذا، معليش. okay اجيب لك برجر طيب. والله ما ادري ياسر، والله فريق انا بالمدح قال لي لفت والله. اوي okay، كان ابغى اقول له مستوى كذا حق الكود كذا. والله يا شباب ما قصرتم، ويلو والله انك اسطورة يا ويلو. GG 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 يا بندر، GG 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 شباب، GG GG يا شباب. my boys، والله كلكم my boys. في امان الله، موفق يا يلا سلام. ايش اصلا اسمه، اصلا اسمه ما اسمه، اقرا اسمه. ها زروط. يلا يا شباب، يلا. sniper شلته. والله عليكم. sniper. okay حلو. لا على يمين، يمينك يا ناس. بتسمش بتسمش. finish يلا. صدقني finish ال noob ذا، بغيت تتفنش براسك يا معتوه. شايف ايش يجي، ايش انا مو بريحان. في واحد فوق يا عيال، في واحد فوق، في واحد فوق. okay شلت واحد. واحد فوق يا ناصر. بشر. okay ثاني يا سلام. واحد فوق يا عيال، صوت على اليمين وراك بندرتة. okay والله شباب باقي لي 3 على اليوتيوب. يلا بندرتة مو مكريك، تسحب عليه نزل مقطع. ما عليك. اجي اجي من ورا من ورا من ورا من ورا. بلش واحد ثاني. okay حلو. خش زحرت عليه. لا يضرب بالدرع غلط. لا مو كذا مو كذا. oh my God. مين باقي؟ باقي بندرتة. يلا بندرتة يلا. لا روح يسار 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 يسار. صار. لا. كفو كفو يا كفو. ايه التاريخ. اعطوه صوت اعطوه صوت. اي باقي بدع باقي بدع باقي بدع. ايوه يمين يمين. راح يسار راح هرب. okay والله ترى في شوف. خش يلا bye. واحد يا سلام. خوينا شالوا انا ما ادري وين. عندي بي يعني كلكم كفروا البي. جاء من وراك ابو محمد يا اسامة. انا رحت حي خلاص. كفروا البي كفروا البي. بل مدبل. ابلع. تكفى تكفى. الله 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 قاتل 12. الله والله ان شاء الله ما قصرت ما قصرت. تقعد تركب اصوات تحسب انك اقول اي شوف شوف في اليوتيوب بعد ايام ها انت مدعوس. امزح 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 والله احبكم والله احبكم اسف والله احبكم. يلا مع السلامة مع السلامة مع السلامة مع السلامة حتى انتم.